بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة احنا هنتكلم عن الإعاقة السمعية وإيه المطلوب اللي انت تجيبه معاك وانت رايح. تمام. بس قبل ما اتكلم ايه الورق المطلوب اللي انت تجيبه وانت رايح، انا ليا عتاب صغير مع اخواتي ذو الإعاقة. اولا النهارده نشرت بوست بقول فيه يا جماعة اي حد قدم على كارت الخدمات وهو نجح فيه يعني ومنتظر الكارت يبعت لي الرقم بتاعته بحيث ان انا استعلم له هل الكارت اتطبع ولا لا. تمام. لان في موقع يقول لك تم الطباعه لكن هي الطباعه لسه ما تمتش. هو معنى الكلمه ان هو تمت الموافقه والكارت بيطبع يعني. فطبعا بقى لقيت بقى حاجات غريبه، ناس تدخلني في اسئله فرعيه مش خاصه بالموضوع ده. ناس تسالني انا سقطت، طب انا اتصرف ازاي؟ اولا يعني انا النهارده فاتح مكتب بدفع له ايجار. لو الايجار اثر مش هقول لصاحب المكتب والنبي خد ثواب بقيه الايجار، هيرفض. صح؟ فالنهارده انا بأدي لك خدمه وبأدي لك مساعده، يبقى انا اخد حقي. انا مش هشتغل لك مجانا، لان برضو عيب وعار قوي على ذوي الاعاقه ان لما يجي حد ما يساعدهمش يشتموا فيه. يعني النهارده واحد بيقول لي هو انت ما بتعملش حاجه لله؟ يا سيدي انت شريكي، انت اللي هتحاسبني، انا ربنا هو اللي هيحاسبني. الحاجه التانية الثواب بيتعمل في اهله. يعني ايه بيتعمل في اهله؟ النهارده ذوي الهمم بيطلع جواب هيبيعوا او هيجيب عربيه. لو باعوا ربنا يوسع علينا وعليه اهو كسب، ولو جاب عربيه ربنا يوسع علينا وعليه اهو معاه فلوس. ايه المشكله بقى ان انا اخد حقي في الحجز؟ هيزعلك في ايه؟ ده بالعكس دلوقتي انا بحجز الناس بدون كود بنفس سعر الحجز العادي، وبقدم الخدمات المعلوماتيه الحمد لله بتفيد ناس كتيره جدا من العملاء بتوعي. تمام. فيجي واحد يقول لي ايه، هو يا عم انت يعني إيه ليه مش عايز تعمل لنا حاجه ببلاش؟ لا، ابو بلاش ده بقى يبقى مين بقى؟ زي ما قلت قبل كده بتاع تكافل وكرم. ده شخص حاله المادي ضيق عايز حد يساعده، ده انا احجز له والله حتى لو ما دفعش مش هلاقي عليه، لان دوت يستحق المساعده. تمام. وبعدين انت فاتح بيت، طب ما انا كمان فاتح بيت. صح؟ انت عايز انت بتجيب العربيه ليه؟ مو عشان تكسب هتشتغل، يعني عايز توسع على اهل بيتك. يبقى ازاي عايز تجبرني انا عندي بيت اشتغل لك ببلاش؟ ما ينفعش. المهم، طبعا النهارده الاعاقه اللي احنا هنتكلم عليها هي الاعاقه السمعيه. تمام. اي شخص عنده اعاقه سمعيه، انا برضه بقول عشان ايه الشخص ذو الهمم ما يقعش في خطأ ان هو يدفع مرتين الحجز. اول حاجه لازم يعمل مقياس سمع حديث بالسماعه، ومقياس تاني حديث بدون السماعه، وبيعمل فحص اتزان. لازم يعمل التلاتة دول، لان انت لو حجزت عبال ما تطلع دول هيكون ميعادك فات، هتدفع فلوس حجز تاني. لا، اي حد عنده اعاقه سمعيه معاه كارت الخدمات الاول يجيب مقياس سمع حديث بالسماعه ومقياس سمع حديث بدون سماعه وفحص اتزان، بعد كده يحجز زي ما هو عايز. تمام. والله يكرمكم اللي بيحجز معايا انا تحت امره من الالف للياء. يعني عايز اقول في تظبيط مواعيده ومتابعته انا بعمل الحاجات دي كلها. ماشي. اما اللي ربنا يكرمه وحاجز مع نفسه انا ما اجبرتكش تحجز معايا، وربنا يوفقك. فما تجبرنيش ان انا اخدمك بالعافيه، يا تغلط او تشتم وانا قادر ان انا اشتم. تمام. الكلام اللي انا بقوله دوت في من اصدقاء الصفحه عندي اتعاملوا معايا الحمد لله، منهم ناس محترمين جدا زي الاستاذ علي هليل، ماشي، استاذ ياسر عبد الخالق، في ناس يعني قمه الاحترام اقسم بالله. لكن في ناس
يعني انا عندي عايز اقول عندي يعني الغاء الصداقات كتير جدا، واللي يبعت رساله ما تعجبنيش على فكره بعمل له حظر. الحاجه التانيه، دي حاجه هنتكلم عليها بعدين، ليه دلوقتي حالات السوء بقت كتيره جدا. يا ريت تتابعوني في الفيديو اللي جاي، هقول لكم ايه سبب حالات السقوط كتيره جدا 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 جدا. والله حاجه والله ما تخطر على بالكم. الحاجه التانيه، الناس اللي معاها كارت خدمات غير مذكور في الاعاقه لحد دلوقتي كده يعتبر شغال، بس لازم يطلع كارت جديد. ليه بقى؟ لان ال 500,000 كارت اللي طلعوا اول مره دول طلعوا عشوائيين. ازاي عشوائيين؟ انا على فكره من ذوي الهمم انا كمان، تمام؟ اللي جاب عربيه قبل كده بيطلع له الكارت اوتوماتيك، الحاجات دي كلها. اللي كان كشف، اللي كان مش عارف عمل كارت خدمات عشان عنده اعاقه ذهنيه، الناس دي كلها الكروت طلعت عشوائيه، تمام؟ لكن الحكومه طبقا للقانون الجديد ابتدت تعمل فرمطه، تمام؟ وتخلي الشخص ذو الهمم يكشف تاني، لان في ناس تستحق وناس ما تستحقش. ماشي؟ اخواتي ذوي الهمم معتقدين ان كل اللي معاه كارت خدمات بينجح. المعلومة دي اولا خاطئة 100%. ليه بقى؟ اي حد عنده اعاقة من حقه يطلع الكارت. ليه؟ عشان يستفيد بباقي الخدمات اللي الحكومة بتقدمها زي المواصلات، الشقق، الحاجات دي كلها. لكن مش شرط ان هو عشان يطلع الكارت يستحق سيارة. في فرق يا جماعة، في فرق جامد جدا. يعني مثلا واحد بيزك على رجليه، تمام؟ ده في الشغل ما يقدرش يقف كتير، فده بسبب الكارت ياخد عمل مخفف. ماشي؟ ما يقعدش مثلا ساعات العمل كلها كاملة، يركب مثلا مواصلات مجانية، شقق اسكان فتحت يقدم فيها، لكن مش شرط ان هو يستحق عربية. وبعدين والله العظيم صدقوني كفايانا غلط في الحكومة، اقسم بالله احنا كده بنكره الناس فينا. يعني الحكومة بتحاول تساعد وتحاول تعمل حاجات كتيرة كويسة، احنا ما عندناش صبر كمعوقين. اللي ما يخدمناش تلعن سلسفيل اهله، لا ده مش كلام. فاهماني؟ فاهمين يا جماعة؟ فلازم نحسن اخلاقنا، ماشي؟ عشان عامل تعمل. يعني زي مثلا النهارده واحد كلمني، انا معايا عربيه كذا عايز ابيعها عشان عايز اجيب كذا، والفرق قد ايه؟ انت بتدخلني في قصه مش بتاعتي، ليه؟ انا مالي؟ تمام؟ مع الكلام معاه فهمت بقى ان هو ايه؟ لسه هيطلع الكارت. طب وانت مغسل وضامن جنه يا اخي؟ الاول نطلع الكارت بتاعنا، وبعد كده نحجز ونضمن نجاحنا في العربيات، ناخد جوابنا، نتكلم بقى في الاسعار. في ايه يا جماعه؟ الله يكرمكم، الله يكرمكم، انا بحاول اساعدكم، ماشي؟ فما تكرهونيش في المساعده، والله لازم اقسم بالله انا بحاول اساعدكم، لكن برضو مش هساعدك مجانا. انت فاتح بيت وانا فاتح بيت، الله. انا عمري ما اقول لك والنبي تعالى احجز عندي، مش هلو دراعك، مش من حقي. فانت رقم مش من حقك تقول لي جاوبني او تغلط، لا ما ينفعش. ماشي؟ هعيد تاني، الإعاقة السمعية لازم يعمل مقياس سمع حديث بالسماعة ومقياس سمع حديث بدون السماعة، ويعمل فحص اتزان. درجة القبول أو الرفض دي أنا معرفهاش عشان تبقوا فاهمين، ماشي؟ لكن بحكم الخبرة أنا يعني اللجنة ساعات بيبقى ليها رؤية صح محدش فاهمها على فكرة. اللجنة ديت موجود فيها ناس دكاترة كتير جدا، تخاطب ونفسيه وي وي وي، يعني دكاتره يعني متمرسين. في اي حاله تسقط تاكدوا اللجنه والله العظيم ما ظلمتوش. انا مش بدافع عنهم، واقسم بالله ولا اعرف حد فيهم ولا بتعامل مع حد اصلا جوه المجالس الطبيه اطلاقا. انا بقالي 25 سنه في المجال ده،
عمري في حياتي ما طلبت من واحد ورقه فاضيه. انا بتعامل بخبرتي، وعايز اقول الحمد لله، اقسم بالله عايز اقول في ناس كتيره جدا عدت معايا الطريق صح. ماشي يا جماعه. آه شوفوا بقى انتوا عايزين نتكلم في ايه المره الجايه، وانا تحت امركم. انا المره الجايه كده مبدئيا هتكلم عن الاعاقه البصريه. تمام. في بس ملحوظه عايز اقولها بالنسبه لامراض القلب. امراض القلب لسه ما اشتغلتش، دي مرحله ثالثه. ماشي. امراض الدم لازم يكون مرض في الدم. ماشي. يجي واحد عنده كلى يقول لك والنبي انا عايز اقدم. لا يا بابا، انت امراض الكلى مش مندرجه تحت بند امراض الدم. تحت امركم يا جماعه في اي وقت. بس انا اكلمكم معلش عشان برضو يعني زي ما قلت في الاول، انت راجل فاتح بيت وعندك ولاد، انا زيك. تمام. اي حد عايز يحجز معايا تحت امره، واي سؤال لي بعد الحجز تحت امره، عشان ما نضيعش وقت بعض، يعني ما نضيعش وقت بعض على الفاضي. انت وقتك غالي عليك وانا وقتي غالي عليا. وكل سنه وانتم طيبين. واي سؤال ليكوا في اي مجال عايزين نتكلم عليه، ابعتوا لي السؤال على صفحتي على الفيسبوك او على اليوتيوب. تمام. في سؤال وانا اعمل لكم في فيديو، يعني فيديو بيه المره الجايه ونتكلم فيه ونقول الدنيا بتاعت السؤال دوت فيها ايه. وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.